Alors, le problème, c'est que parfois, quand on travaille sur l'Excel, tableau, ou le tableau, mais pour travailler les chiffres, qui est dièse. Alors, le colon d'Yenna, هو صغير على لي شيفر. الوغ باش نحلو هاد المشكل هذا، يكفي انك تكليكي على الكولون اللي فيها دياز، وكتجي لفوق هنايا كدير دوبل كليك، اوتوماتيكمون كياخد الكولون الحجم ديال لي شيفر ديال، وهكا كتخلص من لي دياز.